اهلا وسهلا. اليوم غنقدم لكم واحد الوصفه اسيويه شينويه. المهم ديال لي نوي. غنوريكم المقادير اللي كنستعمل فيها ونتمنى ان شاء الله انها تعجبكم. وهي وصفه صحيه فيها كاع داكشي اللي الصحه محتاجاه، الخضر اللي هما خضرين والثومه وكلشي داكشي اللي صراحه مزيان للصحه ديالنا. وغادي نبدا ان شاء الله في المقادير. غادي نحتاج البروكولي شويه ماشي بزاف، هانتوما غير شويه. هذا بالنسبه للدراري ديالكم ولا كانوا كياكلوا ولا مالين الدار ولا نتوما كتاكلوا. عندي لي كروفيت، انا عندي غير الكونجلي، هما اللي عندي كنشريهم هكذا منقيين. هانتوما كيكونوا منقيين وكلشي. هنا عندي القزبور، هنا عندي معلقه صغيره، راس المعلقه صغيره ديال سكونشبير، عندي راس المعلقه ديال السكر اللي سنيده. سكونشبير اللي عنده طري احسن، اللي ما عندهاش طري دير بحال هكذا. عندي هنا 3 ديال الفصوص ديال الثومه حكيتهم. عندي نص معلقه صغيره ديال الملحه، ونفس الشيء نص معلقه صغيره ديال الابزار. الملحه راه على حسب الذوق. هنا عندي الفلفله الحلوه مقطعه هكذا طريفات، نقطعوها شويه رقيقه. المهم نتوما تشوفوا اللي عندكم الفلفله ديك المخلطه الصفراء والخضراء تقدروا ديروهم، كيجيو زوينين اللون ديالهم. عندي البصل، واحد البصله صغيره قطعتها هكذا. وعندي جوج ديال الخيزويات هكذا طحنتهم. غير تقطعيهم رقاق ولا قديتي وما قديتيش طحنيهم. عندي الزيت عاديه اللي كنطيبوا بها ماشي زيت العود. عندي زيت السوجه، هذه ديال الحوت ماشي السوجه، هذه ديال الحوت. وعندي هذه اللي كنخدم بها بزاف، اللي ما عندهاش تكتفي بلاصوص السوجه، ماشي ضروري انها دير هاد لي صوص اللي عندي هنايا. وغادي نخدموا هذا لين عندي فيهم واحد 400 غرام. لاصون الباكيه ديالهم راه كتكون فيها 400 غرام، انا كنشري هاد الباكيه هادي هانتوما كتكون في كارفور في جيون كازينو، تلقاوها في باب شيتو. وان شاء الله على بركه الله غادي نبدا. وكما قلت لكم لي صوص راه نتوما تقدروا تستعملوا اي صوص عندكم ديال السوجه راه كافيه، اللي ما عندوش لي صوص الاخرين. نبداو بسم الله. هانتوما غادي نبداو، غادي نهزو واحد المقله كبيره ونشعلوا العافيه. غادي ندير 2 معالق كبار حتى 3 ديال الزيت. غادي ندير نص ديال الثومه اللي كنا طحناها اللي هاد تقله شويه. غادي نهز واحد المغرفه باش نحرك. هانتوما غادي نحرك بهادي، هذه هي اللي كنخدم بها. غنخلي هاد الثومه هادي تقلى شويه باش تعطي المذاق. الثومه ولا تقلات راه هنا فاش كتعطي المذاق، ما ديريهاش في الاخر. الثومه بقى تسبقيها ديما على البصله تقلى شويه تما كتعطي المذاق وكيكون حسن من بعد درتيها من بعد. غادي نخليو شويه الثومه تقلى وغادي نديرو لي كروفيت. غادي نقليو لي كروفيت شويه، هما ما كيحتاجوش وقت بزاف. لي كروفيت راه دغيا كيطيبوا، ما تخليوهم بزاف سينو غيكونوا قاصحين. غادي ندير فيهم شويه ديال الملح والابزار. هانتوما بدات كتقلى، انا جهدت العافيه. لاحظتوا في الفيديوهات الاخيره قريب كلهم راه كانوا هذا الاخر هذا راهم اطباق اسيويه اللي كندير بزاف، انهم كيعجبوا الراجل ديالي، كيعجبوا كاع مالين الدار. ملي بدات الثومه هكذا كتحمر غادي نديرو لي كروفيت. غادي نزيدو على لي كروفيت شويه ديال الملحه وشويه ديال الابزار. هانتوما الابزار هكذا غير شويه، ولا عندك الابزار شويه قاصح ما ديريش بزاف باش ما يجيوش حارين. وغادي نخلطهم، غنخليهم دغيا غيوجدوا.
هانتوما دغيا كيوليو حمرين. كيكونوا لاصقين مع هاد ديال الكونجيلاتور، كيكونوا قاصحين. غنخليهم يتقلاو يطيبوا شويه من التحت ونقلبهم ونخليهم عاوتاني شويه ونحيدهم. كنخليوهمش بزاف كما قلت لكم. هانتوما غادي نقلبهم بركه عليهم. واحد مزيان انه بقى ينوع في الاطباق. صراحه الطبخ المغربي راه مزيان، فيه هو صحي، ولكن واحد ولا كينوع شويه كذا كيختلف. اذا كتبغي تطيبي كتبغي كل نهار تبدلي ماشي مشكل. اننا نجربوا الوصفات اللي ما عندناش ما مولفينش عليهم. كيفاش نتوما دغيا كيتحمر. غادي نغطي عليهم ونخليهم واحد دقيقه حتى بجوج ونرجعوا ان شاء الله نشوفوا من بعد ما كيطيبوا. غادي نحيدوهم. هانتوما كتشوفوا راه بجوج دقائق كيسيبوا جوج دقائق حتى لي كروفيت كيطيبوا، ما كياخذوش الوقت. غادي نحيدوهم. غادي نردو المقله. هادو غادي نحتفظوا بهم لي كروفيت لي طابو. غادي نزيد ليها شويه ديال الزيت، واحد جوج معالق كبار هانتوما. ودابا غادي ندير الثومه اللي بقات. غادي ندير البصله والفلفله. غادي نفرك كلشي. غادي نخليه يتقلى شويه وغادي نرجعو. غادي نغطي عليه وغادي نرجعو ان شاء الله. هاد الوقيته فاش غادي نخليه يتقلى غادي نشعل. غادي ناخذ واحد الكاميله هانتوما، غندير فيها الماء شويه الملحه وغادي نشعل عليها تسخن. هانتوما غادي نخليها تسخن وغادي نزيد هادوك لي نوي اللي عندي. كما قلت لكم لي كروفيت غادي نديرهم على جنب. هانتوما دغيا كيطيبوا. نديرهم على جنب. ونسيت الحامض، العصير ديال الحامض حتى هو كنديرو. غادي نديرو في الاخر. نسيت ما حطيتوش لكم مع المقادير في الاول، وغادي نديروه من بعد حتى هو ان شاء الله. هانتوما ملي كيتقلى الطبق ما كياخذش الوقت بزاف. هانتوما دغيا كيتقلى. حنا ما بغيناهمش يطيبوا بزاف، لحقاش الماكله ديال الاسيويين ولا ديال الشينوا هي ماكله ما كتكونش طايبه بزاف. كتكون باقا شاده الخضره، كتكون باقا شاده داك لو كروكون ديال كتكون باقا شويه شاده في راسها. ماشي حنا الماكله ديالنا كنطيبوها حتى كطيب مزيان.
ولكن هذه ديالهم هما ديما خص شويه تبقى ما طايباش بزاف، وهنا كتحافظ على المذاق ديالها ولا حتى الفيتامين وكلشي داكشي اللي فيها صحي كتحافظ عليه. من بعد غادي نزيدو البصله والشيفلور الشيفلور البروكولي اون في كنقطعوها هكذا طريفات صغار. انا صراحه هكذا كياكلوه ليا الدراري، كيدخلوا في الماكله ندخلوه هكذا في لي بات كياكلوه. هانتوما ملي كتشرحوا البصله بلاتي نحط هذا هنايا غادي نزيدو داك البروكولي اللي عندنا، غنزيد الخيزو غادي نخلط هادشي كامل الخضره كلها. غادي نزيد عليها الحامض، غادي نص حامضه هانتوما، غادي نزيد شويه ديال البزار، شويه ديال الملحه. الملحه ما غاديش نكثرها، ما عرفت لكم غادي ندير ديك لاصوص هي كتكون مالحه، اللي ما عندهاش دير شويه الملحه وغتذوق لي البزار. غندير داك شويه ديال السكر كما قلت لكم، راس المعلقه صغيره ديال السكر وراس المعلقه ديال السكونشبير. اللي عندها السكونشبير طري يكون حسن تحك شويه صافي. غنخلط كلشي غادي نزيد المعلقه ديال لاصوص، واش لاصوص السوجه راه فيها شحال من انواع. درت معلقه كبيره وغادي ندير هاد المعلقه، غادي ندير هاد لاصوص باندا هادي اللي كنت ديما كنهضر لكم عليها في الوصفات ديالهم كيستعملوها. غندير معلقه كبيره غادي نخلط. كيكون زوين ولا كانت الفلفله مخلطه، الالوان ديالها مخلطين، كيعطيو واحد اللون زوين هكذا في ليباط في لاصوص. غنزيد شويه ديال القزبور هانتوما، معلقه صغيره ديال معلقه كبيره ديال القزبور ما عمرهاش بزاف. غادي نخليه شويه، غادي نغطيه ونخليه. هاد الوقيته غادي يكون المسخن ديال لي بات. غنصبو هنايا يكون شحال باش انه يطيب دغيا. وغادي نزيد لي بات ما غاديش ياخذوا الوقت كما قلت لكم. هانتوما هادو هما دوك لي بات اللي كنشريو في الباكيات، اللي ما عرفتش شنو كيقولوا لهم ان دومي ولا ما عرفتش شنو كيقولوا لهم. غير هادو بالخضره ولي كروفيت. من بعد كل واحد كيديرهم، كاين كيديرهم باللحم، كاين اللي كيديرهم بالدجاج. ما عندهاش لي كروفيت تقدر دير الدجاج، تقدر دير واخا المذاق ما كيكونش بحال ولكن تقدر تعوض لي كروفيت بالدجاج. هانتوما الماء بدا كيغلي، غادي ندير لي بات. غادي نتسنى عليهم يغليو شويه ونحيدهم.
هانتوما غادي نتسنى عليهم انهم يغليو شويه، غير طلع عليهم الغليه ديال الماء ونحيدهم، واش هما كيكونوا بحال ديجا طايبين، كيكونوا دغيا كيوجدوا. هانتوما من بعد ما كيطلع لي الغليان ديال الماء غادي نصفيها، وغادي نخلي شويه ديال الماء، غادي نديرو شويه مع لاصوص، لقاش حنا كنبغيو شويه ديال الماء مع هاد لي بات. هانتوما من بعد ما صفيت لي بات غادي نحل الكاسرونه، غادي نطويهم. كما قلت لكم من بعد ما طابو غادي نحطهم. انا غادي نزيد شويه ديال داك الماء اللي بقى، غادي نزيدو في هذا مع هاد لي بات، غير شويه، ما كيكونش كثير الماء اللي بقى. هما راه ما كيزيدوش الماء، راه غير انا اللي كنزيد الماء من عند ما لا غوسيت نورمال راه ما كيزيدوش فيها الماء صراحه، غير انا اللي كنبغي الماء في هاد لي بات، ما كنبغيش حيت يكونوا ناشفين. غادي نخلطوهم مزيان. بالنسبه للبريكولي اللي ما كيبغيهش يكون قاسح، كيبغي يكون طايب، قبل ما ديريه في لي بات، قبل ما تخدميه في هاد لاغوسيت هادي، طيبيه شويه في الماء، وحيت طيبيه خويه في الماء بارد، ديريه في الماء بارد باش يشد داك اللون الخضر ديالو ويجيك زوين في لاغوسيت. هذا اللون صافي، هذا اللون تاعو كيتبدل مع هاد لاصوص اللي كديرو، كتبدل اللون. هانتوما دغيا كيكونوا واجدين. وهانتوما كتشوفوا لي الباط ديالنا وجدوا، راهم واجدين دابا، ما كيشدوش بزاف ديال الوقت. غادي نطفي عليهم وغادي نوريكم الطريقه ديال التقديم ديالي. هانتوما راه تقدروا ديروا اللي بغيتو في الدار عندكم. بسم الله. غادي نهز الطبسيل، انا غادي نديرهم في هذا باش كل واحد كياكل غياكل بوحدو. عاد كاين اللي غيزيد الحار. هانتوما غادي نهز غنحطهم هكذا، غادي نزيد شويه ديال الخضره هي على الجنب، غادي نهز دوك لي كروفيت اللي طيبناهم في الاول، غنهز شويه ديال القزبر اللي بقى غادي نديرو من الفوق، وغادي ناخذ الحامض. وهانتوما ها هو الطبق ديالنا واجد. نتمنى انكم تجربوه وينال الاعجاب ديالكم ان شاء الله. الوصفه راها سهله وما كتاخذش الوقت بزاف وصحيه في نفس الوقت. والسلام عليكم، تلقاو في وصفه جديده ان شاء الله.